നരകമോചനത്തെ ഉദ്ദേശിച്ചുകൊണ്ടും എല്ലാവരും ആത്മാർത്ഥമായിട്ട് തഹ്ലീൽ ചൊല്ലുക, അക്ഷരം പഴക്കാതെ നോക്കുക. ഇൻഷാ അല്ലാഹ് അള്ളാഹു നമുക്ക് 70 ജീവിതത്തിലാണ് കേട്ടോ, ജീവിതത്തിൽ ഒരു തവണയെങ്കിലും 70,000 തഹ്ലീൽ ചൊല്ലി തീർക്കണം. അത് പ്രത്യേക കപ്പാസിറ്റി ഉള്ള കാര്യമാണ്. അപ്പോൾ ജീവിതത്തിൽ എന്ത് ചെയ്യണം? ഒരു തവണയെങ്കിലും ചെയ്യേണ്ട ഒരുപാട് കാര്യങ്ങളുണ്ട്. ളുഹ നിസ്കരിക്കാത്ത പല ആൾക്കാരുണ്ടാവും. അതുപോലെ തസ്ബീഹ് നിസ്കാരം, അതുപോലെ തന്നെ 70,000 തഹ്ലീൽ, 1,00,000 ഖുൽ ഹുവല്ലാഹു അഹദ്, പിന്നെ സുബ്ഹാനല്ലാഹി വബിഹംദിഹി എന്നുള്ളത്. അങ്ങനെ കുറച്ച് ജീവിതത്തിൽ ചെയ്യേണ്ട കുറച്ച് കാര്യങ്ങളുണ്ട്. വിവാഹം മാത്രമല്ല ജീവിതത്തിൽ ഒരു പ്രാവശ്യമുള്ളത്. കുറേ ഉള്ളവരുണ്ടാവും, അത് വേറെ കാര്യം അല്ല, കണക്ക് പ്രകാരം പറഞ്ഞതാണ്. അപ്പോൾ ഇൻഷാ അല്ലാഹ് നമുക്ക് 70,000 തഹ്ലീൽ ചൊല്ലി തുടങ്ങാം. ഉറക്ക് പോകാൻ വേണ്ടിയിട്ട് ഇടയിൽ കൂടി ഒരു കാര്യം പറഞ്ഞതേ ഉള്ളൂ. കുറേ ഇരിക്കുമ്പോൾ ഉറക്ക് വരുമല്ലോ. രാജാവ് ഇന്നലെ പറഞ്ഞ പോലെ ഇടയ്ക്കൊന്ന് വെള്ളം കുടിക്കാൻ ആരെങ്കിലും ഒരാളൊക്കെ ചൊല്ലാൻ വരണമല്ലോ. ഇൻഷാ അല്ലാഹ് അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു വ തആല നമ്മുടെ ഈ മജ്ലിസ് ഖബൂൽ ചെയ്യുമാറാകട്ടെ. ആമീൻ. ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം. ജദ്ദിദു ഈമാനകും വനവ്വിറു ഖുലൂബകും ബിഖൗലി لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله അൽഹംദുലില്ലാ. അള്ളാഹുവിൻ്റെ മഹത്തായ അനുഗ്രഹം കൊണ്ട് 1000 തഹ്ലീൽ നമ്മൾ ചൊല്ലിക്കഴിഞ്ഞു. 25 മിനിറ്റ് മതി 1000 തഹ്ലീൽ ചൊല്ലാൻ. അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു വ തആല നമ്മളെ സ്വീകരിക്കുമാറാകട്ടെ. മൊത്തത്തിൽ 70,000-ൽ ഇന്നലെ 2000, ഇന്ന് 1000, 3000 തീർത്ത്. ഇനി ബാക്കിയുള്ളത് നോക്കിയാൽ മതി. സമയം ഉണ്ടെങ്കിൽ ഉച്ചയ്ക്ക് ശേഷം പിന്നെയും ചൊല്ലാം. വേറെ പണിയൊന്നുമില്ല. ഇന്നും വെള്ളിയും ശനി കുറച്ച് ലീവ് കിട്ടുള്ളൂ. ഇനി ഞായർ തിരക്കാണ്, തിങ്കൾ തിരക്കാണ്,
ചൊവ്വ തിരക്കാണ്, ബുധൻ തിരക്കാണ്, വേഗം തീരവില്ല. ഈ 2 ദിവസമാണ് പിന്നെ ഒരു ഒഴിവുണ്ടാവുക. ഇൻഷാ അല്ലാഹ്. അൽഹംദുലില്ലാഹ് അൽഹംദുലില്ലാഹ് അൽഹംദുലില്ലാഹി റബ്ബിൽ ആലമീൻ. الحمد لله الذي أنعم علينا بالإيمان وهدانا إلى دين الإسلام. حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به اللقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم وسلم تسليما كثيرا. اللهم أوصل وبلغ مثل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما صليناه وما سلمناه وما حللناه. هذه هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة مقبولة مرضية منا إلى حضرة روح نبينا وشفيعنا وحبيبنا ومرشدنا ومنجينا وهادينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم وإلى حضرة أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين. اللهم وإلى حضرة أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين. اللهم وإلى حضرات أرواح أصحاب البدريين والأحديين والخندقين والحنينين وسائر الصحابة والقرابة كلهم أجمعين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا شهر رمضان. وفقنا في الصيام والقيام والتلاوة القرآن. اللهم اجعل توفيق رفيقنا وصراط المستقيم طريقنا وأوصلنا إلى خير مقاصدنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم رب هب لنا وذرياتنا وأزواجنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل الجنة ولا تجعلنا ولا إياهم من أهل النار. اللهم اجعل قبورنا وقبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورنا وقبورهم حفرة من حفرة النيران. اللهم اجمع بيننا وبينهم في دار جناتك النعيم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. അള്ളാഹുവേ, ഞങ്ങൾ ഇത്രയും സമയം ചൊല്ലിയ സ്വലാത്തുകളും അദ്കാറുകളും തഹ്ലീലുകളും
എല്ലാം ഞങ്ങളിൽ നിന്ന് നീ പരിപൂർണമായി നീ സ്വീകരിക്കണേ അല്ലാഹ്. അല്ലാഹുവേ, ചൊല്ലിയതിൽ പറഞ്ഞതിൽ കേട്ടതിൽ എന്തെങ്കിലും അക്ഷരപ്പിഴവുകളോ അദബ് കേടുകളോ എന്തെങ്കിലും വന്നു പോയിട്ടുണ്ടെങ്കിൽ അല്ലാഹുവേ എല്ലാം നീ വിട്ടു പുറത്ത് നീ മാഫാക്കി ഞങ്ങളിൽ നിന്ന് നീ പരിപൂർണമായി നീ സ്വീകരിക്കണേ അല്ലാഹ്. ഇതിൻ്റെ എല്ലാം മിസ്ലി സവാബിനെ ഞങ്ങൾ ചൊല്ലിയ സ്വലാത്തിൻ്റെയും തഹ്ലീലിൻ്റെയും മറ്റത് കാറുകളുടെയും എല്ലാ മിസ്ലി സവാബിനെയും മജ്ലിസിൽ പങ്കെടുത്തവര് തുടക്കം മുതൽ ഇതുവരെ പങ്കെടുത്തവരുണ്ട്. അല്ലാഹുവേ, ഇതിന് വേണ്ടി സഹകരിച്ചവരുണ്ട്, ലൈക്ക് ചെയ്തവരുണ്ട്, ഷെയർ ചെയ്തവരുണ്ട്, പ്രോത്സാഹന സമ്മാനങ്ങൾ നൽകിയവരുണ്ട്. അല്ലാഹുവേ, അവരിൽ നിന്നും ഞങ്ങളിൽ നിന്നൊക്കെ ആരൊക്കെ മരണപ്പെട്ടു പോയവരുണ്ടോ അവരുടെ എല്ലാവരുടെയും ഖബറിലേക്ക് റബ്ബേ ഇതിൻ്റെ എല്ലാ മിസ്ലി സവാബിനെ എത്തിക്കണേ അല്ലാഹ്. അവരുടെ എല്ലാവരുടെയും ഖബർ ജീവിതം നീ സന്തോഷത്തിലാക്കണേ അല്ലാഹ്. ഖബർ നീ വിശാലമാക്കണേ റഹ്മാനെ, സ്വർഗീയ പൂന്തോപ്പാക്കണേ അല്ലാഹ്. ജീവിതത്തിൽ എന്തെങ്കിലും തെറ്റുകുറ്റങ്ങൾ വന്നു പോയതിൻ്റെ പേരിൽ എന്തെങ്കിലും പ്രയാസങ്ങൾ അനുഭവിക്കുന്നുണ്ടെങ്കിൽ അല്ലാഹുവേ, ഞങ്ങൾ ഈ ചൊല്ലി ഹദിയ ചെയ്തതിൻ്റെ ബർക്കത്ത് കൊണ്ട് എല്ലാ പാപങ്ങളും നീ വിട്ടുപുറത്ത് നീ മാഫാക്കി കൊടുക്കണേ റഹ്മാനെ. അല്ലാഹുവേ, സകല പാപങ്ങളും നീ വിട്ടുപുറത്ത് മാഫാക്കി കൊടുക്കണേ റഹ്മാനെ. ഞങ്ങൾ അത് ചൊല്ലി ഹദിയ ചെയ്തത് ആരൊക്കെയാണോ അവിടെ എല്ലാവരുടെയും ഖബറിൽ നീ ഒരു നേരം പോക്കാക്കി കൊടുക്കണേ അല്ലാഹ്. ഇരുട്ടാകുന്ന ഖബറിൽ റബ്ബേ നീ വെളിച്ചമേകണേ റഹ്മാനെ. സ്വർഗീയമായ എല്ലാ സുഖ സൗകര്യങ്ങളും റബ്ബേ ഖബറിൽ നീ നൽകണേ അല്ലാഹ്. അവരെയും ഞങ്ങളെല്ലാവരെയും നാളെ ഹബീബായ മുത്തുനബി സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലമ തങ്ങളുടെ കൂടെ നീ സ്വർഗത്തിൽ നീ ഒരുമിച്ച് കൂട്ടിത്തരണേ അല്ലാഹ്. അല്ലാഹുവേ, അവരെയും ഞങ്ങളൊക്കെ നീ സ്വർഗത്തിൽ നീ ഒരുമിച്ച് കൂട്ടിത്തരണേ റഹ്മാനെ. പാപികളാണ്, ദോഷികളാണ് അല്ലാഹുവേ, ഒരുപാട് തെറ്റുകുറ്റങ്ങൾ അറിഞ്ഞും അറിയാതെയും രഹസ്യമായി പരസ്യമായി ഞങ്ങൾ എണ്ണിയാൽ ഒടുങ്ങാത്ത തെറ്റുകുറ്റങ്ങളാണ് റബ്ബേ ചെയ്തു പോയിട്ടുള്ളത്. ഗഫാറും റഹീമുമായ രാജാതിരാജനായ ഖാലിഖായ റാസിഖായ അല്ലാഹ്, എല്ലാ പാപങ്ങളും നീ പുറത്തു തരണേ റഹ്മാനെ. ഞങ്ങളുടെ പ്രിയപ്പെട്ട മാതാപിതാക്കള്, ജ്യേഷ്ഠാനുജന്മാര്, സഹോദര സഹോദരിമാര്, ഭാര്യ സന്താനങ്ങള്, കൂട്ടുകുടുംബങ്ങൾ, ബന്ധുമിത്രാദികൾ, ദുആ കൊണ്ട് വസീയത്ത് ചെയ്തവർ, ഞങ്ങൾ സ്നേഹിക്കുന്നവര്, ഞങ്ങളെ സ്നേഹിക്കുന്നവർ, ഞങ്ങൾക്ക് പഠിപ്പിച്ച ഉസ്താദുമാര്, ഞങ്ങളുമായി ബന്ധപ്പെട്ട ആരൊക്കെ മരണപ്പെട്ടു പോയവരുണ്ടോ അവർക്കും ഞങ്ങൾക്കെല്ലാവർക്കും നീ വിട്ടുപുറത്ത് നീ മാഫാക്കി കൊടുക്കണേ റഹ്മാനെ. ഇനി ഞങ്ങളുടെ ആയുസ് എത്രയുണ്ടെന്ന് ഞങ്ങൾക്കൊരാൾക്ക് പോലും അറിയില്ല റബ്ബേ. ഉള്ള ആയുസ് റബ്ബേ നിന്റെ പൊരുത്തത്തിലാക്കി തരണേ അല്ലാഹ്. എല്ലാ തെറ്റുകളിൽ നിന്ന് മാറി നിൽക്കാൻ ഞങ്ങൾക്ക് നീ തൗഫീഖ് നൽകണം റഹ്മാനെ. ഈ ഒരുമിച്ച് കൂടിയ സഹോദരന്മാര്, സഹോദരിമാർ, മുഅ്മിനീങ്ങൾ, മുഅ്മിനാത്തുകൾ എല്ലാവർക്കും റബ്ബേ മഖ്ബൂലും മബ്റൂറുമായ ഹജ്ജ് ഉംറ തൃപ്തികരമായ സിയാറത്ത് ചെയ്യാൻ തൗഫീഖ് നൽകണേ അല്ലാഹ്. അതിനുള്ള എല്ലാ വഴികളും നീ തുറന്നു തരണേ റഹ്മാനെ. തടസ്സങ്ങളൊക്കെ നീ നീക്കി തരണേ അല്ലാഹ്. ഉള്ള ആരോഗ്യവും സമ്പത്തും എല്ലാം നീ പ്രദാനം ചെയ്യണേ റഹ്മാനെ. സ്വർഗം പ്രതിഫലമായി ലഭിക്കുന്ന ഹാജിമാരുടെ കൂട്ടത്തിൽ ഞങ്ങളൊക്കെ നീ ഉൾപ്പെടുത്തണേ റഹ്മാനെ. സ്വാലിഹീങ്ങളുടെ അമലുകളുടെ കൂട്ടത്തിൽ നീ ഉൾപ്പെടുത്തണേ റബ്ബേ. ഒരുപാട് സൽക്രമങ്ങൾ ഞങ്ങൾ പലവരും ചെയ്തവരുണ്ട് അല്ലാഹു. അതിലെല്ലാ പോരായ്മകളും എല്ലാ തെറ്റുകുറ്റങ്ങളും ഒക്കെ നീ വിട്ടുപുറത്തു മാഫാക്കി ഞങ്ങളിൽ നിന്ന് നീ കബൂലാക്കണേ റഹ്മാനെ. ചെയ്യുന്ന ഇബാദത്തുകൾ റബ്ബേ നല്ല ഈമാനും തഖ്വയും നീ നൽകണേ റബ്ബേ. നല്ല ഭയഭക്തിയുള്ള ഖുശൂഉള്ള അമലുകൾ ധാരാളം ചെയ്യാൻ ഞങ്ങൾക്ക് നീ തൗഫീഖ് നൽകണം റഹ്മാനെ. മനസ്സൊന്ന് നീ നന്നാക്കി തരണേ അല്ലാഹ്. ഹൃദയമൊന്ന് നന്നാക്കി തരണേ റബ്ബേ. ഈമാനിന്റെ ഖുർആനിന്റെ വെളിച്ചം കൊണ്ട് പ്രകാശം കൊണ്ട് ഞങ്ങളുടെ ഹൃദയം നീ പ്രകാശിപ്പിക്കണേ അല്ലാഹ്. അല്ലാഹു, ഒരുപാട് തെറ്റുകളിലൂടെ കടന്നു പോയവരാണ്. തെറ്റുകൾ കാരണം ഹൃദയം കറുത്തുപോയവരാണ് അല്ലാഹുവേ. അത് കാറുകൊണ്ട് ബർക്കത്ത് കൊണ്ട് അല്ലാഹുവേ ഹൃദയം നീ നന്നാക്കി തരണേ റബ്ബേ.
അല്ലാഹുവേ ഞങ്ങളുടെ മനസ്സ് നീ നന്നാക്കി തരണേ റഹ്മാനെ. മരണം ഹൈറാകുന്ന സമയം അവസാന കലിമത്ത് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് എന്ന കലിമത്ത് തൗഹീദ് പരിപൂർണമായി ഉച്ചരിച്ചുകൊണ്ട് ഹബീബായ മുത്തുനബിയുടെ സുന്ദരമായ പൂമുഖം കണ്ടുകൊണ്ട് സ്വർഗം കണ്ടുകൊണ്ട് പുഞ്ചിരിച്ചുകൊണ്ട് മരിക്കുന്ന നിന്റെ ഇഷ്ടദാസന്മാരുടെ കൂട്ടത്തിൽ ഞങ്ങളെ നീ ഉൾപ്പെടുത്തണേ റബ്ബേ. ഖബറിലെ അദാബിനെ തൊട്ട് നീ കാക്കണേ റഹ്മാനെ. ചൊല്ലിയ അദ്കാറുകളെല്ലാം ഖബറിൽ ഞങ്ങൾക്ക് നീ സന്തോഷം നൽകണേ റബ്ബേ. സ്വലാത്തിന്റെ ബർക്കത്ത് കൊണ്ട് ഖബറിൽ ചോദിക്കുന്ന ചോദ്യങ്ങൾക്ക് നിഷ്പ്രയാസം ഉത്തരം നൽകാൻ, ജവാബ് നൽകാൻ ഞങ്ങൾക്ക് നീ വിധി കൂട്ടണേ അല്ലാഹ്. അല്ലാഹുവേ, ഖബറിലെ അദാബിനെ തൊട്ട് നരക ശിക്ഷയെ തൊട്ട് ഞങ്ങൾ എല്ലാവരെയും നീ കാക്കണേ റബ്ബേ. നരകം തൊടാതെ ഹിസാബില്ലാതെ സ്വർഗത്തിൽ പോകുന്ന വിഭാഗത്തിൽ ഞങ്ങളൊക്കെ നീ ഉൾപ്പെടുത്തണേ അല്ലാഹ്. ഞങ്ങൾ ചൊല്ലുന്ന ഇതിന് വേണ്ടി ചിലവഴിക്കുന്ന സമയവും ആരോഗ്യവും സമ്പത്തും പ്രോത്സാഹനങ്ങളും ലൈക്കുകളും ഷെയറുകളും എല്ലാം അതിനൊരു കാരണമാക്കി തരണേ അല്ലാഹ്. നീ സ്വീകരിക്കണേ റബ്ബേ. നീ ഞങ്ങളെ ഏറ്റെടുക്കണേ റഹ്മാനെ. ഹൃദയത്തിലുള്ള എല്ലാ ദുസ്വഭാവങ്ങളും നീ മാറ്റിത്തരണേ അല്ലാഹ്. ദുർചിന്തകൾ നീ മാറ്റിത്തരണേ റഹ്മാനെ. നിന്നെക്കുറിച്ചുള്ള ഓർമ്മകൾ ധാരാളം ഞങ്ങളുടെ മനസ്സിൽ നീ നൽകണേ റബ്ബേ. ഈമാൻ നഷ്ടപ്പെട്ടു പോകുന്ന വാക്കുകൾ, പ്രവർത്തികൾ, ചിന്തകളെ തൊട്ടൊക്കെ ഞങ്ങൾക്ക് വലിയ കാവല് നൽകണേ റഹ്മാനെ. മനസ്സൊന്ന് നീ നന്നാക്കി തരണേ റബ്ബേ. കിബറില്ലാത്ത, ഹസദില്ലാത്ത, ഉജ്ബില്ലാത്ത, റിയാ ഇല്ലാത്ത, നിഷ്കളങ്കമായ ഒരാളോട് വെറുപ്പില്ലാത്ത, വിദ്വേഷമില്ലാത്ത, പകയില്ലാത്ത നിഷ്കളങ്കമായ മനസ്സിന്റെ ഉടമകളാക്കി നീ മാറ്റിത്തരണേ അല്ലാഹ്. ഗീബത്ത് പറയാത്ത, നമീമത്ത് പറയാത്ത, ചെയ്ത സൽക്രമങ്ങൾ കാർന്നു തിന്നുന്ന ഗീബത്തിനെ തൊട്ട് നമീമത്തിനെ തൊട്ട് നീ കാക്കണേ റബ്ബേ. എല്ലാ പൈശാചികമായ ഷർറുകളെ തൊട്ട്, കണ്ണേറിനെ തൊട്ട്, നാവേറിനെ തൊട്ട്, സിഹ്റിനെ തൊട്ട്, അസൂയാലുക്കട സൂയകളിൽ നിന്ന്, ഫിത്നക്കാരുടെ ഫിത്നകളിൽ നിന്ന്, സർവ്വ ആഫത്ത് മുസീബത്ത് ഇടങ്ങേറുകളിൽ നിന്ന്, ഇബ്ലീസിന്റെ കെണിവലകളിൽ നിന്ന്, ശൈതാനികമായ ഷർറിൽ നിന്നെല്ലാം ഞങ്ങൾക്ക് നീ വലിയ കാവല് നൽകണേ റഹ്മാനെ. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു വ തആല നമ്മെ ഖബൂൽ ചെയ്യുമാറാകട്ടെ. ഏകദേശം 2.25 മണിക്കൂറോളം ഈ ന്യൂസിൽ പങ്കെടുത്ത ഒരുപാട് സഹോദരിമാരുണ്ട്. അള്ളാഹുവെ, പങ്കെടുത്ത മുഴുവൻ ആളുകൾക്കും എല്ലാവിധ ഖൈർ ബർക്കത്തെല്ലാം പ്രദാനം ചെയ്യുമാറാകട്ടെ. അള്ളാഹു എല്ലാ മുറാദുകളും അള്ളാഹു സുബ്ഹാനഹു ഹാസിലാക്കി തരുമാറാകട്ടെ. എന്ത് ഹലാല ഉദ്ദേശം വെച്ചുകൊണ്ടാണ് പങ്കെടുത്തത്, ആ മുറാദുകളൊക്കെ നീ ഹാസിലാക്കി കൊടുക്കണം റബ്ബേ. തടസ്സങ്ങളൊക്കെ നീക്കി കൊടുക്കണം റഹ്മാന്. പങ്കെടുത്ത എല്ലാവർക്കും അള്ളാഹു സുബ്ഹാനഹു വ തആല എല്ലാവിധ ഖൈറും ബറക്കത്തും പ്രദാനം ചെയ്യുമാറാകട്ടെ എന്ന് നന്ദി രേഖപ്പെടുത്തിക്കൊണ്ട് സുബ്ഹാനകല്ലാഹുമ്മ വബിഹംദിക അശ്ഹദു അൻ ലാ ഇലാഹ ഇല്ലാ അൻത അസ്തഗ്ഫിറുക വഅതൂബു ഇലൈക്.